السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في غوسيت جديده. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم ان غاتو تري سامبل افير، غاتو بزاف ساهل، يجي فيه الكوتا كافي وشوكولا بنكهه القهوه والشوكولا، حيجي بزاف بنين وخفيف. لي زانغريديون تاعو ساهلين متوفرين في كل دار، ماشي حاجه كبيره. ميم لا بريباراسيون ديالو ما خداتش معايا وقت كبير، يجي هايل، يجي بزاف خفيف. فوالا كيما راكم تشوفوا فيه، وميم تانيك بريزونطابل مليح هكذايا بور تو لي جور. بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيف لي زانغريديون ولا بريباراسيون تاع الوصفه تاعنا تاع اليوم. بسم الله، نبداو بلي زانغريديون تاع الطبقه التحتانيه تاع لو غاتو. نحتاجو هنايا كاس سكر، نص كاس تاع الحليب، نص كاس زيت، وهنايا عندي كاس ونص تاع الفارينه. بالنسبه للكاس اللي قصت به لي زانغريديون ديالي اللي يرفد 200 مليلتر، وانتوما بيان سور قيسوا بالكاس اللي يساعدكم. نحتاجو هنايا 3 حبيبات ولا الدجاج، بيان سور لي زو تاعنا لازم يكونوا دافين. عندي هنا 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع كاكاو، ان باكي تاع لا ليفور شيميك، وهنايا عندي رشه تاع لافاني. نبداو هنايا قبل بلي زانغريديون ناشفين. في الريسيبيون ديالي ندير هذيك لا كونتيتي تاع لا فارين، قلت لكم كاس ونص تاع الفارينه، غربلوها بيان سور فوالا باش تحصلوا على ان غاتو يكون موالو ويكون تاني خفيف. فوالا نزيد نقص تاني الكميه الثانيه، نزيد عليه هذاك الباكي تاع لا ليفور شيميك، كيس تاع خميره الحلوه تاع 10 غرام 10 غرام. فوالا نغربلوهم بيان، ونزيدو نضيفو عليهم تانيك هادوك 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع كاكاو. سيخيروا نتوما كاكاو اللي يكون دو بون كاليتي، اللي يكون يريح بالشوكولا، فوالا ميم لا كولور تاعو تكون شابه. هكذا نغربلو كامل هاد المواد الناشفه كيف نخلطوهم كامل حتى ينسجموا لنا مليح. حركوهم بيان هكذا باش ما يجيكمش لي غرومو، باش كي تكونوا تاكلوا لو غاتو تاعكم ما تلقاوش هكذايا كويرات ولا نقولوا لي غرومو فوالا تاع لا فارين ولا تاع لو كاكاو. فوالا مزجوهم مليح حتى يولوا لكم لا ميم كولور. فوالا هنايا بعد ما خلطتهم بيان شوفوا ولاو لي كامل لا ميم كولور، حنحطهم دو كوتي ونروحو نخدمو كيف لاباري تاع لو غاتو. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بديت نخدم لاباري ديالي تاع الكاطو. اليوم انا راح نخدمها بالميكسور. نتوما تقدروا تستعملوا ميكسور كوم تقدروا تستعملوا باتر، وتقدروا تانيك تخدموا بلو برا ميكسور، يعني هذاك اللي نرحو به لا سوب. سا ديبون كل اخت واش يكون متوفر عندها، ونقول لكم بلي لو غاتو تاعكم حيجيكم ناجح ويجيكم تانيك خفيف. ما نعطيكمش اون ريسيت حتى نكون جربتها بزاف لي موان كيما نقولوا، جربتها ديجا بلو باتر وبلو ميكسور وزدت جربتها تانيك بلو برا ميكسور. الوغ اخدموا بلي موان اللي عندكم وما تخافوش. بون هنايا درت هادوك 3 حبيبات ولاد الدجاج في الميكسور ديالي ودورتهم شويه خلطتهم. فوالا نزيد عليهم هنايا هذاك الكاس تاع السكر. فوالا كي تخدموا بالميكسور ضربوا شويه لولاد الدجاج وحدهم، يعني بدون اضافات. فوالا هنا ضفت عليهم الكاس تاع السكر وانا راح ندربهم حوالي 4 دقائق. فوالا هنايا بعد ما خلطت بيان هذوك ولاد الدجاج مع السكر نضيفوا عليهم هنايا نص كاس تاع الزيت، ونزيدو تانيك نص كاس تاع الحليب، وتوجور نضربوهم بيان بالميكسور فوالا حتى ينسجموا لنا بيان هاد لي زانغريديون ديالنا. نضيف عليهم حنا تانيك رشه تاع لافاني. فوالا وتوجور نخلطوهم مليح حتى ينسجموا كامل هاد لي زانغريديون كيف. هنايا جبت هادوك لي زانغريديون الاولانيين ناشفين اللي خدمناهم كيف. فوالا وهنايا عندي لاباري اللي طلعتها معكم في الميكسور، نضيفها على هاد المواد الناشفه. هنايا نستعملوا لو فوي مانويل، نخلطوا بيان لي زانغريديون تاعنا كيف. فوالا حتى يستخبى كامل هاد المواد الناشفه الكاكاو ولا فارين. فوالا هنايا بعد ما خلطت كامل هاد لي زانغريديون ديالي كيف ولا لاباري تاع لو كيك، جبت ان بلاطو تاع الفور المقاس ديالو 25 على 40، غلفتو بان بابي كويسون باش لو غاتو بيان سور ما يلصقش. اللي ماشي متوفر معاها لو بابي كويسون تقدر تدهن لو بلاطو تاعها بشويه زبده ولا فارين. فوالا نفرشوا هاد لاباري تاع لو غاتو، نستوو بيان هاد لاباري تاعنا تاع الغاتو.
فوالا. وبيان سور هنايا راني مشي على لو فور ديالي الافونس على 160 درجه، شعلتو النار متوسطه. فوالا ندخلو هنايا لو بلاطو تاعي للفوغ ونخليه يطيب ونروحو نوجدو كيف لا كريم. هنايا نطلعو كيف لا كريم اللي حنديروها في لو غاتو تاعنا. في الريسيبيون عندي كاس تاع بودر تاع شونتيي كيلت توجور بالكاس اللي يرفد 200 مليلتر، وهنايا عندي نص كاس تاع ما بارد نضيف عليه كميه قليله تاع النسكافيه. فوالا باش نعطرو ونسمو هاد لا كريم شونتيي تاعنا، ونبداو نطلعو لا شونتيي تاعنا. هنايا مش راح ندير كامل هاد الكميه، نبدا غير بشويه باش لا شونتيي تاعي ما تجينيش جاريه. هنايا انا خيرت ندير لا كريم ديالي بالكو تاع القهوه، اللي ماشي متوفر معاها نسكافيه تقدر تعوضها بهديه لا باتاغون تاع كو كافي تاعك بنكهه القهوه. سينو تقدر دير شويه قهوه بريس اللي نطيبوها بور تو لي جور، ديرها في شويه ما بارد بيان سور، وطلع بها لا كريم شونتيي تاعها. سينو تقدروا ميم ديروا هاد لا كريم بكو تاع الشوكولا، يعني ديروا لها لا روم لا باتاغون تاع الشوكولا. سينو ميم تقدروا ديروا لها اون كويير سوب تاع شوكولا اتارتيني، بالنسبه لو كو يولي ليكم. وهنايا نطلعوا لا شونتيي تاعنا بسم الله بطريقه عاديه. فوالا هنايا لو بسكوي ديالي طاب، خليته برد ما خليتوش برد لي كومبليتمون، راهو جوست دافي. فوالا طومبيراتور تاع الكوزينه كيما نقولوا. هنايا رانا رايحين نشربوه. توجور كيلت بالكاس تاع 200 مليلتر. لي زانغريديون ديالكم في هذا لو غاتو كامل كيلوهم بنفس الكاس، سا ديبون نتوما الكاس الحجم اللي راكم تخدموا به. انا خدمت كيما قلت لكم بهدايا تاع 200 مليلتر. هنايا درت كاس تاع حليب يكون بارد، زدت عليه مغرفه تاع كاكاو، مغرفه تاع نسكافيه، ومغرفه تانيك تاع السكر. فوالا هنايا نسقي كامل هاد لو بسكوي تاعي. نخليه حتى يشرب لي كومبليتمون. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا معايا بديت ندير لا كريم تاع لا شونتيي بالكو تاع القهوه سور لو بسكوي بعد ما خليته شرب بيان وخليته تاني كبرد لي كومبليتمون. هذيك لا كريم شونتيي بذوق القهوه درتها هنايا في اون بوش ادوي جوتاب وفتحتها بيان سور. فوالا هنايا راني ندير في لا شونتيي على لو بسكوي ديالي. هنايا راني نمشي كامل لا كريم شونتيي ديالي على لو بسكوي غير بلا سباتول هكذا، نحاولوا نغطوه كامل وميم تاني نعدلوها بيان. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما غلفت كامل لو بسكوي ديالي بلا كريم شونتيي حندخلو للفريجيدير يبرد حوالي نص ساعه هكذاك يحكم روحو بيان باش نقدر نكملو لا ديكوراسيون ديالو. هنا حنخدم معكم لا غاناش شوكولا. درت هنايا 150 غرام تاع لا كريم فريش، وهنايا عندي 150 غرام تاع شوكولا نوار مع شوكولا اولي. بيان سور لا كريم فريش هنايا ديالي سخنتها على النار، سخنوها برك ماشي حتى تولي تغلي. ولا خدمت معكم شحال من خطره هكذايا دي غاناش غلفنا بهم دي غاتو، طريقه بزاف سهله. فوالا ونحركو حتى تذوب لنا باردون هاد الشوكولا. فوالا كيما قلت لكم انايا درت ميلونج بين شوكولا اولي وشوكولا نوار. نتوما الا حبيتو تكتفيو بذوق واحد تقدروا تكتفيو سولون لو شوا تاعكم. فوالا نحركوها حتى تذوب هاد الشوكولا. فوالا هنايا الشوكولا ديالي بعد ما دابت لي وانسجمت لي مليح مع هذيك لا كريم فريش، شوفوا كيفاش ولات. فرانشمون صراحه انا عاودت رجعت لا كاسرول ديالي سور ان فو دو على نار قليله باش عاودت دابت لي بيان هذيك الشوكولا، باسكو رانا في زمان البرد لا كويزينه راهي شويه بارده، دونك هذيك لا كريم فريش تمتم عاودت بردت لي والشوكولا ما حبتش تذوب. الوغ ما كان حتى اشكال، عاودوا رجعوها غير سور ان فو دو كيما قلت لكم نار قليله الشوكولا ديالكم تذوب. فوالا هنايا لو غاتو ديالي بعد ما خليته برد لي بيان في الفريجيدير، وما خليت ثاني لا غاناش ديالي خدات لي درجه حراره الغرفه. ونسيت ما قلت لكمش ما درت لها حتى اضافات، ما زدت لها ني حليب ني زيت ني حتى حاجه، ذوبنا غير لا كريم فريش مع الشوكولا. فوالا هنايا نديروها صاير داير كامل على لو غاتو تاعنا، لازم تخلوها تبرد شويه سينو لا شونتيي تاعكم راح تذوب. فوالا هنايا نمشيها غير بلا سباتول، كونوا شويه رابيد سينو الشوكولا تاعكم ما تجمد وتولي لكم ما تمشيش. فوالا نمشيها كامل حتى نغلف كامل لو غاتو ديالي. فوالا هنايا بعد ما مشيتها بيان راني نستوي فيها غير بلا سباتول هكذا، ونعاود ندخلها للفريجيدير تزيد تحكم روحها مده 20 دقيقه ولا نص ساعه هكاك ولو غاتو تاعنا يكون واجد. فوالا هنايا بعد ما خليت لا غاناش ديالي بردت بيان وحكمت روحها حنبدا نقسمها. بسم الله نبدا نشكل لي مورسو تاع لو غاتو ديالي. فوالا
لازم تخلوها تجبد بيان باش تقدروا تقسموه فاسيلمون. توجور كل ما تقسموا اون رونجي لازم تمسحوا الموس ديالكم هكذايا بان بابي دو كويزين ولا شيفونه ولا فوالا. توجور نكملوا نقسموا لو غاتو ديالنا. فوالا هنايا بعد ما قسمت لو غاتو ديالي حنديرلو ديكوراسيون خفيفه برك. عندي هنايا شويه كريم شونتيي اللي بقات لي درتها تاني في اون بوش ادوي ونبدا ندير دي روزا صغار. فوالا كيما نقولوا اون ديكوراسيون توت سامبل، كل وحده ديكوري بالشي اللي عندها. قسمت معكم هنايا ان مورسو كالعاده. شوفوا لي غاتو تاعنا كيفاش جانا. فوالا بسم الله. فوالا شوفوا كيفاش يتقسم فاسيلمون، ميم تانيك بزاف خفيف. شوفوا كيفاش يجي ماشي ناشف مشرب. لاجينواز تاعنا بزاف مشربه هايله ما شاء الله. شوفوا كيفاش يتقسم، ميم الريحه ديالو ما عندي ما نقول لكم، ريحه الشوكولا مع القهوه مانيفيك. نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. بسم الله. فريمون بزاف بنين وخفيف. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. فوالا كيما شفتوا معايا لا بريباراسيون ديالو بزاف سهله وميم لي زانغريديون تاعو ساهلين. نزيد شويه باسكو عجبني بزاف. نشاهدكم ان شاء الله في الجنه. الوغ هنايا نكون وصلنا لا فين تاع لا فيديو تاعنا. نتمنى ان شاء الله هاد لو غاتو يكون نال اعجابكم. كي تسيوه تنجحوا فيه ان شاء الله ما تنساوش تشاركوني لي روتور تاعكم تطبيقاتكم على لو جروب تاع فيسبوك ولا باج تاع الانستغرام. نخلي لكم كلش في لا بار دانفو في صندوق الوصف. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.